السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم طيبه؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن حال ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه ديال les crêpes مالحين كيجيو فنين معلكين من الداخل، كنتمنى تجربوهم وان شاء الله ما غتندموش عليهم. بالنسبة للوليدات اللي ما تياكلوش الخضيره تقدروا ديروهم باي حاجة بغيتو، المهم انا غنعطيكم مقادير ديالهم وكنتمنى يعجبوكم. المهم هنا البنات عندي جوج كيسان ديال الحليب، عندي كاس ونص ديال الدقيق باش عبرت الحليب هو باش عبرت الدقيق كاس ونص، عندي جوج بيضات، عندي شوية ديال الزعتر اللي محيد منه الزبل، عندي 3 الفرماجات، نتوما تقدروا تستعملوا الجبن او اي حاجة. عندي البنات شوية ديال الابزار، جوج معالق ديال الزيت البلدي الرومية، عندي الثومه بودره والملحه. نتوما تقدروا البنات بلاصة الزيت الرومية ديروا الزبدة، انا ما درتش الزبدة درت غير الزيت، جوج معالق ديال الزيت. اللي ما عندوش مشكل انه يدير الزبدة يدير الزبدة، كيجيو حسن كيجيو رطيطبين. المهم البنات كندير هذوك جوج كيسان ديال الحليب هما الاولين، كنلوح عليهم جوج بيضات، حيت البنات كنطحنوا كلشي في خطره واحدة، ما كنبقاوش نديروا كل حاجة بوحدها، كنطحن كلشي في دقه واحدة. درت جوج كيسان د الحليب، جوج بيضات، غندير قبيصه ديال المليحه. تقدروا نتوما ديروا اي حاجة زعما باش تنسموه، ماشي غير توم بودره ولا شي حاجة. انا درت هنا التوم وغندير الزعتر، نتوما تقدروا تنسموه باي حاجة بغيتو، القزبور اي حاجة، حتى القزبور تيجي فيه زوين. درت هنا شوية ديال الابزار البنات، غنزيد عليهم البنات الزعتر. كيف ما قلت لكم الا ما بغيتوش الزعتر تقدروا ديروا اي منسم واحد اخر. غندير هادوك 3 الفرماجات، انا كيعجبني هاد hollandaise الذهبية البنات، باقي فيها مذاق ديال الفرماج وكتعطي واحد المذاق في الكريب بنين. راه تقدروا نتوما ديروا فرماج محكوك، مرة كندير فرماج محكوك، مرة كندير هاد الجبن، او ديروا هذا ديال الدهن، جبن ديال الدهن الا عندكم ما كاينش مشكل. المهم فرماج كيعطي واحد المذاق في العجين زوين بزاف. انا البنات ندير دوك جوج معالق ديال الزيت اللي عبرت، جوج معالق بالضبط، تقدروا نتوما ديروا الزبدة. هنا كاس ونص ديال الدقيق، عبرت بهذاك الكاس اللي درت فيه الحليب درت فيه الدقيق، كاس ونص ديال الدقيق، يكون مغربل البنات ضروري. هنا البنات من بعد ما درت كلشي في ال Moulinex كنطحن كلشي، تقدروا ديروه في ال hachoir حتى هي راه كطحن مزيان بالنسبة اللي ما كتستعملش Moulinex او ال mixeur، يعني تقدروا تطحنوا باي حاجة. المهم انا كنفضل ندير هاد ال Moulinex لانه ما كنحتاجش نصفيه، نتوما تقدروا تصفيوه. هانتوما البنات كيجي ما ثقيل ما خفيف، خاصو يكون ما بين وبين، خاصو يكون ما ثقيل ما خفيف باش كيجينا رطاب وكيجينا زوين بزاف في الماكلة ديالو ولا فاش كتطيبيه كيجي خفيف بزاف. ما تجريش وما تقليش، المهم نتيا عينك ميزانك. المهم بنات هنا من بعد ما ساليتو غنديرو في هاد le bol وغادي نخليه حتى، حيت ما فيه لا خميره لا والو، كنخليه ساعة ولا نص ساعة قبل. المهم هنا غنمشي للعماره، عندي بصيله مشرده، خيزو محكوك، قريعه محكوكه، عندي شوية ديال الفلفله. المهم اول حاجة غنبدا بها هي البصيله والفلفله، ضروري باش كيطيحوا البنات مزيان. كديروا بصيله كديروا معاها فلفله، تقدروا ديروا نتوما اللي بغيتو في الخضار، تقدروا ديروا غير الطون، تقدروا ديروا، المهم العمارة ديالو كتكون اختيارية. ولكن انا هاد العمارة جاتني فنه وجاتني معلكه في العمارة ديال les crêpes، جات لذيذة بزاف صراحة. المهم هنا كنخليو الفلفله والبصله حتى كيطيحوا مزيان، دير عليها شوية ديال القزبر ومعدنوس، نتوما كديروا العطريه اللي بغيتو اختيارية. انا المهم البنات نتوما تقدروا ديروا اللي بغيتو في العطريه، التحميره، زعما التصفيره، اي حاجة. انا ما كنديرش فيها داكشي، يعني كندير غير تقريبا شوية ديال مليحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال الثومه بودره، ضروري شوية الكمون، وكندير حتى شوية ديال الزعتر كنسم به. تقدروا ديروا قزبور يابس تنسموا به من المنسمات، يعني غير باش كتجي العمارة بنينه وصافي. المهم هنا كنتسنى هاد البصيله وهاد الفليفله يطيحوا ليا. المهم هنا من بعد البنات ما طاحوا شوية ديك البصيله والفليفله كنزيد عليهم الخضرة ديالي اللي هي خيزو محكوك، هي والقرعه courgette محكوكين. كتزيدوهم على هذيك بصيله وفليفله وتتخلوهم حتى هما يتشحروا شوية ويطيبوا. من بعد البنات ما كطيب ليا الخضيره ديالي كنزيد الكفتة او la dinde او نتوما اللي بغيتو، يعني الدجاج، ال thon، زعما حتى ال thon راه كتجي فيه عمارة زوينة. انا درت هنا شوية ديال الكفتة ضروري باش كتعطي بنه اكثر، يعني راكم عارفين يعني الكفتة كتعطي بنه في اي عمارة، كتعطي بنه بنينه. صافي البنات، هنا من بعد ما ضفت الكفتة غادي نتسنى الحشوه ديالي طيب ونخليها حتى تبرد باش نمشي نطيب les crêpes ديالي، حيت ما خاصناش نديرو العمارة سخونة على les crêpes بارد كيتقطع. خاص كلشي يكون بارد، تكون العمارة باردة، يكونوا les crêpes باردين، يكونوا مرتاحين باش ما تقطعش لينا الورقة ديال les crêpes. صافي، هنا البنات من بعد ما les crêpes درتهم تقريبا شي ساعة ونص ولا ساعتين، خليتهم بحال هكا تترخاو وغادي ندوز نديرهم يطيبوا البنات. هنا غادي ندير اول وحده هنايا طيب، ما شداتش ليا الكاميرا فاش خويتها في المقيله ديال الطيفال. المهم كتخليوها البنات حتى كتبان لكم من الجناب كتهز، ملي كتبان لكم من الجناب كتقشر كتهز بحال الورقة ديال البسطيله، عاد كنهزوها حنا من داك الجنب وكنقلبوها. وخاص لتحت يكون ما طيبش مزيان البنات، لانه مازال غادي نحمرهم في المقيله في الاخر، ضروري كدوزيهم في مقيله. كنديروا العجين على الطيفال ممسوح مزيان، من بعد كنخليوها حتى كتبان لينا كتهز من الجناب. ملي كتهز من الجناب حنا كنعاونوها بيدينا، كنعاونوها نهزوها نقلبوها للجهة الاخرى. المهم البنات هنا درت معكم ثانية، ما عرفتش علاش ملي كنبغي ندور الطفال ولا نلوح العجينة وندورها كيتقطع الفيديو، ما عرفتش علاش. المهم هنا عاوتاني راه كما كتشوفوا كيتهزوا جناب غير بوحدهم، كتبقاو حتى كتهز لكم الجنب وكتقلبوه، ما يمكنش زعما تهزوها الا ما تهش لينا الجنب. صافي، هنايا البنات درت معكم جوج ديال الكريبات، جا زوين، جا خفيف صراحة، حتى العجينة ديالو جات خفيفة، يعني ما جاتش ثقيلة، حيت ملي تتجي العجينة ديالو خفيفة كتعطيك ال quantité بزاف في les crêpes وكتجي خفيفة حتى في الماكله، يعني ما كتجيش شي حاجة معجنه وثقيله بزاف. هنا البنات من بعد ما طابت الحشوه كنخليها، كندير عليها كريم ديال الطبخ، نتوما تقدروا ديروا اللي بغيتو، وزدت عليها ال fromage râpé وكنخليها تعلك، خاصها تجيني معلكه. انا كنفضل ندير الفرماج مع العمارة يعني في المقله باش كتجي معلكه، ملي كنعاود نسخنهم كيجيو معلكين. شوفوا البنات منين كتبرد كيفاش كتبان. المهم هنا البنات غادي نبدا معكم بالعماره. شوفوا كيفاش ضروري البنات ديروا زيف، مثلا ملي تكونوا كطيبوا les crêpes كتحطوا حداكم واحد الزويف، كتبقاو اللي حطيتوها اللي طيبتوها تحطوها في داك الزيف وتغطيوها، لانه الا ما غطيتوش كيكرم، فهمتوا؟ يعني كيجي خاصكم ضروري تغطيوه. المهم هنا البنات كناخذ الجبن ديال الدهن ديال الطاسه، نتوما كتستعملوا غير اللي بغيتو، يعني فرماج مثلث، تقدروا ديروا les sauces. انا صراحة ما بقيتش كناكل les sauces، داكشي علاش خدمت غير بهاد الجبن ديال الدهن، دهنت به وتنبقى نخدم بحال شي مسمنه. كندير هذاك الجبن ديال الدهن وكنقلب هذاك الكريب ديالي على شكل مسمنه، نتوما تقدروا ديروا على شكل سيجار، على شكل بريوه، اللي بغيتو نتوما، تقدروا نتوما زعما حرين ديروا اللي بغيتو. المهم راه شوفوا العجينة ديال les crêpes كي كتجي مطلوقه وكتجي كتعاونك في الثنية وكتعاونك في كل شيء. صراحة جاو فنين وجاو معلكين من الداخل، راه ما غتندموش عليهم، جربوهم وان شاء الله والله ما تندموا عليهم. بالاخص ملي كديروا العمارة فيها شوية ديال la crème او شوية ديال ال fromage râpé، كتجي معلكه لا من ناحية المذاق لا من ناحية التعليكه من الداخل. المهم هنا من بعد ما كملتهم كاملين كندهن شوية ديال الطيفال او اي مقلة عندك بشوية ديال الزبيده، وكنحطهم البنات هكا فوق من هذاك الطيفال سخون، وبحال كتعلكي فيهم هذاك ال fromage وكيعطوا واحد اللوين ذهبي زوين. هانتوما انا راه قلبتهم، شوفوا كيفاش كيعطي واحد اللون كيجي مذهب وفي نفس الوقت معلك من الداخل وكتعلك فيه هذاك ال fromage. صراحة هاد les crêpes راه ما غتندموش عليهم، جاو لذاذين بزاف وجاو معلكين من الداخل، وحتى في المنظر ديالهم جاو زوينين. العجينة خفيفة، يعني تقدروا تحمروا به وجهكم قدام الضياف، تديوه الا معروضين لشي بلاصة، يعني خفيف ما فيهش تماره بزاف. العجينة راه كتخدميها على تيساع، كديرها تقدري في الصباح حيت ما فيها لا خميره لا والو، تقدري ديريها في الصباح، ديري لها سلوفان تخليها للثلاجه يعني وتخليها حتى وكنتي تبغي تستعمليها، ولا تقدري ديري الليلة قبل، تقدري تستعمليها ليلة قبل، راه ما كتخسرش العجينة ديال les crêpes. شوفوا البنات حليت معكم وحيده، شوفوا التعليكه اللي كاينه من الداخل راه معلكين، انا كنصورهم لكم وصراحة تشهيتهم. كنتمنى يعجبوكم وان شاء الله تجربوهم وما تندموش عليهم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله. سلامه.